ام عون يخرب بيتي رجعت للخيمة وما عندها بس العويل بداخل الخيمة، فوقفت بباب الخيمة قالت لهن يا علويات الماما شوية خلها تقوم وياي، والمشوية خضل تشبعونين، يا هل عدها جرعة تدور ضلوع وتحل رقبة حسين من السكاكين. شو مسوين بي متعيني متعوب الحوافر ماردة حتى النياشين، كلها التمت الوادم والخيول وصاحوا يلا فرهود على الحسين. عليه من الناس تصيح فرهود، هو شنو اللي بحسين موجود؟ من كثر ما ساحقت الخيول متعين وي القاع ممرود.